واش شفتو ديك الجزيرة اللعينه شنو كيوقع فيها؟ انا راه عقلي حبس، راه ما يمكنش، راه ما بغاش يجيني النعاس بدوك الفيديوهات والتصاور اللي شفت. راه قال لك كيشدوا الدراري الصغار وكيذبحوهم وكياكلوهم، قال لك وكيشربوا الدم ديالهم. واحد العارضة ازياء مشهورة كانت خرجت وقالت لهم باللي مشات لديك الجزيرة وشافتهم كياكلوا اللحم ديال البشر وما تيقوهاش وقالوا لها انت حمقى وداوها لسبيطار الحماق. ودابا بانت الحقيقة، وبزاف ديال الدراري الصغار وبزاف ديال العارضات اللي كبروا قال لك كانوا كيتعداو عليهم وشافوا شي حوايج اللي كيخلعوا. قال لك شافوهم كانوا كيديروا شي طقوس وشي حوايج اللي بصح عقلك يحبس الا سمعتي شنو كانوا كيديروا وشفتي. راه ما يمكنش، واش هادشي بصح؟ راه الا كانت هادشي راه كيخلع. وقال لك كانوا كيمشيو الناس مشهورين بلا ما نذكروا سميتهم، راكم عارفين شكون. قال لك كانوا ناس مشهورين وعندهم نفوذ وعندهم الفلوس، هما اللي كانوا كيمشيو لديك الجزيرة ديال ابسطين وكانوا كيديروا واحد الطقوس. قال لك كانوا كيديروا واحد الطقوس بشي شكل. قال لك كانوا كيخلعوا الدراري الصغار، قال لك كانوا كيخلعوا الدراري الصغار باش يفرزوا واحد الحمض. قال لك وكيشدوه كيدقوه تيديروه باش ما يشرفوش، باش يبقاو ديما صغار. قال لك ممثلين مشهورين ومغنيين مشهورين كيديروا هادشي، وهادشي قال لك بصح ماشي كذوب. دابا راه نايضه في ميريكان عليهم كلشي كيهضر عليهم، كلشي وخرجوا لهم تصاور وخرجوا لهم فيديوهات وخرجوا لهم بزاف ديال الفضائح. وهذاك مول هذيك الجزيرة كيقولوا باللي هو لقاوه منتحر، ولكن كيقولوا باللي شي واحد اللي غادي يكون دخل وقتلو، حيتاش كانوا الكاميرات ديال المراقبة كانوا ما خدامينش. بطبيعة الحال غيقتلوه حيت غادي يخافوا يفضحوهم. صافي هادشي ولا كيخلع. يقولوا باللي مازال كاين بزاف ديال الفيديوهات وبزاف ديال التصاور اللي مازال غادي يخرجوا، غير ما بغاوش يزربوا يخرجوا داكشي. راه كاينين الفضائح، وعرفتي دوك الفيديوهات اللي خارجين راه ما فيهم ما يتشاف، راه ما فيهم ما يتشاف. الدراري الصغار، القاصرات، قال لك كانوا كيستغلوا القاصرات، الدراري الصغار والرضع.